شكرا على هاد الأسئلة، إذن السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، شكرا على هاد السؤال المهم، والسياحة الداخلية تشكل مهمة إذن تشكل 33% للسياحة في المغرب، تشكل 33% للسياحة إذن عندها أهمية كثيرة، وطلعوا ليالي المبيت من 2.5 مليون في 2001 ل 6.5 مليون في 2016، إذن طلعات السياحة الداخلية. وفي الإستراتيجية ديالنا السياحة الداخلية راه في الرؤية ديال 2020 عندنا إذن باغيين نضاعفوها تتضاعف وباش توصل إن شاء الله ل 40% في السياحة في البلاد. إذن عندنا الحمد لله، إذن الوزارة خدامة على باش تشجع هاد السياحة على ثلاثة المحاور: أولا تدير الإشهار وتنشيط السياحة وإذن الترويج. ثانيا توزيع أفضل على جهات المملكة. وثالثا خلق محطات سياحية تلائم خصوصيات السائح المغربي وهي محطات بلادي، هاد المحطات أولا السعر ما بين تحدد ما بين 150 درهم و550 درهم، إذن باش نشجعو المغاربة باش يمشيو لهاد المحطات. وثانيا هاد المحطات خذينا بالاعتبار العادات ديال العائلة المغربية والتقاليد، إذن تم حلينا 3 ديال المحطات في أكادير وفي إفران وفي المهدية. والوزارة تتلتزم باش تشجع المغاربة باش يسافروا، إذن وغادي... شكرا السيدة الوزيرة.